أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور. مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى. صدر العلا نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج. والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه. وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه. والمطلوب مقصوده والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين. أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين. مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين. والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين. إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين. محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين. مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله. محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جمالي بلغ العلا بكمالي كشف الدجى بجمالي. بلغ العلا بكمالي كشف الدجى بجمالي. حسنت جميع خصالي حسنت جميع خصالي. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. آمنت بالله صدق الله العظيم.